الخدمات الصحيه، alors là ما نحكيوش. Donc عندنا des maladies نتاع les années، je crois، 60 ou 70، je sais pas exactement، choléra، طاعون. احنا لا عدنا لاقين فيها دواء، لا عدنا لاقين فيها طبة معناها اللي تتعالجنا على قاعده. وين وزارة البيئة par exemple؟ قاعدين يخدموا ولا ما همش قاعدين يخدموا؟ عندنا مناطق داخلية في البلاد ناس ما وصلهاش الماء. كان نوفروا 50% من les salaires نتاع كل شهر من المجلس التاسيسي، تو نجم ندخلوا بهم les canaux تاع الماء وتطهير المياه وكياسات والبنية التحتية والتجهيزات وانت ماشي. ديما يقولوا الحكومة ما خلوهاش تخدم. شكون ما خلاهاش تخدم؟ Je veux savoir، انا انسان مواطن تونسي نحب نعرف شكون اللي ما خلاش الحكومة تخدم. اللي ما خلاش الحكومة تخدم، donc حاسبه، شدوا. انت عندك القانون، عندك كل شيء في يدك. خلي بالرسمي، خلي كل واحد يخدم خدمته. باش نحكي على موضوع الحرقة، موضوع معناه يهم الشباب برشا. انا نرى اللي معناها العباد اللي وصلت باش تحرق نجم تكون عنده علاش. ما نلوموش، نحن نقولوا ديما الحرقة وعلاش عباد تحرق وما نعرفش شنو، برشا حكايات. انا نرى معناها كان جات الدولة موفرة كل شيء للشباب ما يتلزش هو ما يعيش كالكبت وكالإنسان. عباد عايشة ما عادش في مخاخ، عباد عايشة يرى اللي طريق الحرقة ذاك في مخه وفيه برشا فلوس وفيه برشا حاجات. l'Europe ماهيش جنة معناتها كما قاعدين نتصوروا احنا، باش تعيش معناتها انت روحك في البحر، معناتها 90% باش توصل باش تموت، 10% باش توصل. في 10% هذيك est-ce que باش تخدم، باش تتمرض. معناتها l'Europe ماهيش جنة كما قاعدين هما يشوفوا فيها توا. توا واحد يحرق، علاش يحرق؟ نسالوا رواحنا نحن علاش حرق. De préférence انت 5 ملايين و 6 ملايين وما نعرفش قداش باش تحرق بها، تخليها في تونس، معناتها تخلي انت روحك تعاون بها داركم، تحل بها petit projet باش تخدم به. ما وصل الانسان حرق كان ما عنده غاية في مخه يحب يوصل لها. يشوف عباد معناها قرا معاها، عبد قرا معاه نفس ال niveau، انسان يعيش خير منه، وقت اللي هو خير منه في القراية يلقى روحه تحت الصفر. احنا économiquement البلاد طايحة معناتها، donc زيد باش تخرج لبرا باش تخدم بلاد غيرك، خدم بلادك قبل ما تخدم الاخرين. بالنسبة للخدام اللي بنى تونس من بن قردان لبنزرت، بناها وطلع العمارات والناس سكنت في العمارات، يشري appartement ب 400 مليون. الخدام اللي خدمة ب 10000 فرنك طلعها على ال deuxième étage، حقوقه مهضومه، عارفوا سرقوا في ال CNSS. الحاكم يسرق فيه، كيفاش يسرق فيه الحاكم؟ هو عنده 4 فرنك يصب فيها معرفة لل CNSS. اليوم صبح اللي يخدم في ال CNSS ياخذ فيها قرض، في عوض هو موظف يمشي للبنك ياخذ القرض، لا، ياخذ فلوس الشعب الزوالي اللي صابهم باش ياخذها من retraite او باش يلتجأ ليهم. هاك الزوالي هذاك اللي ياخذ 17000 فرنك باش ياخذ منها قرض، باش يبني دار، باش يشري بقره، باش يشري نعجه، لا، يعطوه للموظف اللي يخدم في ال CNSS، ياخذ 10 ملايين ولا 20 مليون باش ياخذ كرهبه وياخذ دار، والزوالي يعاود يرجع يمشي الزوالي ياخذ من البنكه وهو ياخذ فلوس الشعب ويقول لك ال CNSS فلست. منين فلست؟ الدولة هي فلستها ما دام يتخدم في الموظفين في ال CNSS وهي تخلص من l'impôt اللي ندفعوا فيه نحن، وزيد ياخذ منها هو القرض ويخلينا احنا بلاش، بالطبيعة باش تفلس ال CNSS. علاش البطالة ذي؟ تي توا تمشي تاخذ لي واحد بالدبلوم تاعو خارج ما يعرفش يقول جملة بالفرنسي، نجح نجح كلها انجح على بعضه ومن بعد ما ثماش الخدم. وكي يبدا عندنا capital احنا في وزارة المالية برشا فلوس، وقتها نجموا ندوروا في الوظيفة العموميه، نجموا نعملوا les recrutements تاع الخدام تاع الوظيفة العموميه، خاطر اذا كان باش تعمل recrutement تاع 170000 ولا 200000 ولا 300000 ولا 90000 كما قال بن علي عملناه ولا ضحكنا عليه، باش تخلصهم هذوما وظيفة عموميه. عوض لجماعة المجلس التاسيسي واعطيهم الهبوط نتاعهم، تيش خدموا هم باش ياخذوا الهبوط؟ شنو اللي خدموا؟ يحمد ربي هو اللي خدمة. انا ما لقيتش خدمة، انا نحكي معاك بدبلومي توا عندي عامين ما لقيتش خدمة. تي كان هكا انا عارفها القراية ما توصل حتى شيء في بلادنا نحن تونس، تو راني عاد بطلتها القراية عندي 7 ولا 8 سنين، راني كونت، راني لميت شوية فلوس وعملت بهم حاجة. عليه على الثقافة ما حاجتيش بها الثقافة، اعطيني ناكل، مانيش ناكل ثقافة انا، يا حسرة على الثقافة، كان الثقافة في تونس. انا نرى انه وزير الصحة يكون بروفيسور في الطب، انسان qualifié على الاخر، هذاك يستحق وزير صحة، مش استاذ تربيه مداريه ولا واحد ما نعرفش شنو عمل حتى شيء، فهمني، تربيه ماشي يجي يشد وزير صحة. صلحوا سلك التعليم، سلك الصحة، سلك الاسلاك كلها نصلحوها. فهمتني؟ الاسلاك كلها مقصوصة عندنا في تونس. الداخلية كيف كيف، الداخلية انا نجيب واحد ما يعرف حتى شيء في الداخلية، الامن هكاك هش، لازم يكون ولد الداخلية انسان مدير امن خدم قبل من خط وانت ماشي بالنجوم هو طالع تمرمد يعرفها شنية فيها وما فيهاش، امعاء الداخلية شنية فيها وما فيهاش. يا خويا نصلحوها احنا سلك التعليم، صلحوا عباد ما نعرفش شنية sixième année، هز سطل دهن للمدير ينجح، هز له 20,000 فقره يتيد خلص الفلوس تنجح، انجح انجح انجح، ومن بعد حتى الباك نقولوا الباك تغربل، ايش عندها تغربل؟ ما عندها ما تغربل الباك، الفلوس هي اللي تغربل، توا ادفع تتعدى. كيف كيف في التعليم، بروفيسور واصل في الدراسات العليا و expert، هذيك يستحق وزير التعليم العالي عن طريق مجلس يصادقوا فيه ناس كيف هو des professeurs يقولوا فلان هذاك يستحقها، وتصير les votes في الطاولة في نفسها غاديك في الوزارة. مش انا نجيب واحد par exemple ما نعرفش انا mécanicien دخل حزب من الاحزاب، عبر التحم برئيس حزب، طلع بشوي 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 طف soudain يجي يشد وزير التعليم العالي. شكون اللي خاسر وشكون يخلص؟ enfin هو المواطن التونسي. تونس من اول الدنيا من الحضارة القرطاجيه كانت متمونه روما معروفة. اذا كان انت تشدي الفلاحة التونسية وتدعمها وتقويها ما تلقاش الفلفل كيما عملناه 2400، ما تلقاهوش على خاطر باش يتوفر برشا. ال salaire ولي 400 اللي ياخذ في 400 دينار وقتها قادر باش يشريك الفلفل والطماطم والغلال والسمك واللحوم. هذا اذا كان احنا شجعنا القطاع الملاحة وشجعنا القطاع البحري والفلاحه. المسؤول على بلديه، رئيس بلديه، يلزمو يراقب اعوانه، يلزمو يكون à la hauteur نتاع ال fonction اللي قاعد قايم بها. كل مواطن، donc المواطنين تبارك الله عليهم، راهو كي يلقاو نظام معين يتبعوه، التونسي تبارك الله عليه تبارك الله عليه تبارك الله عليه. احنا كي نصلحوا هذوما déjà تو وقتها تو تصلح الادارة التونسية وتصلح الوزارات التونسية وانت ماشي. ان شاء الله يا خويا يصلحون البلاد، وان شاء الله يحطوا مخهم بالكدا، صلحونا تلفتونا نحن الشباب وخلونا نعيشوا في بلادنا، محلاها بلادنا. لو في يوم الحق تاه والسكوت سكن البيوت وتبدلت كل الحقايق والحلم قايل للصوت والجاي ايه ما نعرفوش، ما تخافوش مهما كان الليل طويل والبرد عشش في الضلوع واختفت منا المشاعر، كل شيء صح الدموع والحب حلم ما بنطلوش. ما تخافوش، هو ايه معنى الحياة لو اتحبس جوانا صوتنا، لو اتقتل فينا الحماس، بالخوف حياتنا زي موتنا.